بغتا 65 هذه. بلا ستة فتاية ده كرتون كرتون. السلام عليكم زبائننا الكرام متابعينا الاوفياء، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في بازار الاميرات. toujours مع جديد، toujours مع l'affaire. جاسمين السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بك جاسمين، ربي يعاونكم، امين واياكم، ربي يحفظك الاخت، مرحبا بك. المهم زبائننا الكرام رانا جبنا لكم babouche تاع غدوه ان شاء الله تاع السبت، رانا وفرنا لكم quantité ما شاء الله. babouche تاع 65 الف راه دخلوا فيها موديلات ربي يبارك، les couleurs متوفرين، les pointures متوفرين، كامل les modèles متوفرين باذن الله. وعليكم السلام، مرحبا بك سوسو. السلام عليكم. وعليكم السلام امنيتي، السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بك. بارطاجيونا ال live خوتي، طاقيو حبابكم جواريكم la famille تاعكم باش نوريكم البضاعة اللي داخل. راه جبنا لكم babouche ما شاء الله، جبنا لكم babouche ربي يبارك ما شاء الله. les pointures كامل كاينين، même تاع حريم السلطان راهو دخل، même تاع حريم السلطان راهو دخل. افتح افتح بلال افتح. اشواق السلام عليكم. وعليكم السلام. اولادي قرات عيني السلام عليكم. كاين جديد، كاين جديد قوة ما شاء الله، الجمعة طيبة، مرحبا بكم. السلام عليكم، جمعه مباركة، يرزقكم يا ترى هل من جديد؟ نعم الجديد متوفر بقوة ما شاء الله. même راهي دخلت بضاعة في الاواني المنزلية، راهي دخلت بضاعة في الاواني المنزلية. ممكن في الليل نديرو لكم live، ماشي ممكن باذن الله، باذن الله في الليل نديرو لكم live مخصص في طابق الاواني المنزلية، نعطيكم جديد. ثاني جبنا لكم حوايج les promotions ما شاء الله. جاسمين بالتوفيق، بالتوفيق للجميع ان شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. مريم السلام عليكم. وعليكم السلام. واش رايكم نعاودو نديرو لكم live في الاونيه المنزلية اليوم باذن الله، parce que راهي دخلت بضاعة، لاخاطر راهي دخلت بضاعة ما شاء الله. ثاني السينيات في ال doré ما شاء الله، الكيسان promotion 23,000، كاين بضاعة راهي دخلت جديدة. دوكا راح ندير لكم فيديو spécial في البابوش، البابوش والاديداس، البابوش والاديداس. زيدوا بارطاجيونا live خوتي باش نبدا نعطوكم les modèles ونعطوكم الاسعار ونعطوكم les pointures تاعهم و les couleurs. هاوليك تاع حريم السلطان راهو دخل، ها تاع حريم السلطان هاوليك ما شاء الله راهو دخل، ما نسيناكمش. اللي راهم حابين يجونا في العطلة، خاطر بزاف ناس قال لك يا ودي في العطلة est-ce que تكون متوفرة les promotions، ها ما نسيناكمش. هاي البضاعة carton cacheté، ها بسم الله ما شاء الله. هذا تاع حريم السلطان راه متوفر، عندنا في la semelle الهابطه وعندنا في la semelle العالية. وشوفوا وشنو الشعر. les bottes نوفروهم لكم باذن الله، normalement اليوم تدخل باذن الله. فاتي فاتي الله يبارك دائما في القمه، ربي يحفظك. سعيد ما شاء الله ربي يبارك فيك. شوفوا هذا الموديل تاع حريم السلطان باهي ما شاء الله خوتي. les pointures راه متوفرين، les couleurs راه متوفرين، كامل les modèles كيما راكم تشوفوا. هاي ليك les modèles كامل واش عندنا رانا وفرنا لكم منهم. ال prix تاعهم باهي خوتي، باهي باذن الله. مريم مريم الصغانم خلو نهار الحد شوية باه نجو، مرحبا بك، نوفروكم حتى ويخلص غدوه. على كل حال هذه quantité تاع السبت باذن الله، هذه quantité تاع السبت حتى وتخلص نجيب لكم منه في اقرب وقت، في اقرب وقت باذن الله. السلام عليكم الاخ، نقدر نبدل babouche بصح تبحر لي ال bon؟ اختي هذاك في البازار الاول هما يخدموا ب logiciel تاع ال bon في البازار الاول، حنا البازار الثاني نخدموا بلا bon. جاسمين ايه نديرو لكم solde، رانا جبنا لكم حوايج promotion في المعن، رانا جبنا لكم حوايج promotion في المعن. الكيسان تاع 23,000، واحد الكاس باهي ما شاء الله فيه les modèles، même كاين تاع لاتاي ثاني في ال promotion. المهم كاين بزاف الكيسان في في ال promotion، ودخلت السينيات، حاجة باهيه ما شاء الله. السينيات في ال doré ما شاء الله، موديلات ربي يبارك. نحاولوا اليوم كيفاش نديروا لكم live مخصص في طابق الانويه المنزليه، اواني المنزليه، وندير لكم الروبه. ال promotion راهي دخلت، الروبه ثانية راهي دخلت قوة ما شاء الله. المهم نعطي لكم اليوم موديل هذا، بسم الله. هذا الموديل خوتي تاع حريم السلطان، هذا دار حاله، هذا موديل دار حاله، ربي يبارك ما شاء الله. عندنا فيه 4 les couleurs، les pointures 37، 41. هاي لي عندك فيه ال blanc، عندك فيه ال vert هولي، عندك فيه الباش كذلك متوفر بقوة ما شاء الله، وعندك فيه noir. صافي 4 les couleurs، les pointures من 37 ل 41. ال prix تاعو خوتي 65,000. موديل باهي ما شاء الله. ناكدوكم تاع حريم السلطان عندنا في la semelle الهابطه وعندنا في la semelle العاليه، هكذا متفاهمين. على بركة الله نزيدوكم، نروحوا لكم هذا الموديل ثاني دار حاله، بسم الله ما شاء الله، تاع البييرا. شوفوا شحال باهي، ربي يبارك ما شاء الله. même la semelle تاعو باهيه وخفيف babouche ما شاء الله. خوتي هذا عندك فيه 4 les couleurs، هاوليك موديل ما شاء الله. عندك فيه ال rose تاعو هاي ليك، عندك فيه ال noir تاعو ولا بد لازم يكون هاوليك، وعندك ال vert. صافي 4 les couleurs، les pointures من 37 لل 41. ال prix تاعو 65,000 فقط. الجوهرة النادرة، ربي يعاونكم ويبارك لكم ما شاء الله. فرقتونا جحيحة، مرحبا بك اختي. والله غنجيب لكم الحاجة بأقل الأسعار، وربي راه عالم بهذه الحاجة. احنا والله غير انا surtout انا انسان ما شاء الله ان نفرح كي واحد يدي حاجة ب prix باهي. رانا نوفركم، رانا على قدم وساق. ربي يوفقنا وربي يوفق المؤمنين اجمعين ان شاء الله. même نتوما ان شاء الله ربي يفتح عليكم من كل خير ان شاء الله. bon عندنا هذا الموديل راكم شفتوه، فيها 4 les couleurs، les pointures 37، 41. عندك تاع حريم السلطان ثاني فيه 4 les couleurs، ال prix تاعهم 65,000، هذا وهذا 65,000. صح روحوكم من هذا الموديل، هذا الموديل باهي، موديل ما شاء الله. هاي والله صح. روح لكم هذا الموديل هاوليك، هذا ثاني باهي، الحجرة تاعو جاية carré ما شاء الله، motif ربي يبارك. الريش تاعهم كامل doublé خوتي، الريش تاعهم كامل يجي معمر هكذا، الريش تاعو كامل يجي معمر ما شاء الله. موديلات كامل باهيين ولكم الاختيار، كل واحد كيفاش يحب يخير. المهم les couleurs متوفرين، les pointures متوفرين. عندك الموديل هذا عندنا فيه ال rose تاعو، عندك ال beige foncé، la semelle تاعو كيما حريم السلطان، هذا la semelle تاعو كيما حريم السلطان. عندنا la semelle هابطة، la semelle عالية. bon عندك هذا في ال rose، عندك هذا في ال beige foncé، عندك ال gris تاعو ثاني ما شاء الله، عندك ال blanc، ال blanc جاي بال doré هنايا باهي يعني ما شاء الله. هذا ثاني خوتي كذلك راهو 65,000 promotion ما شاء الله. واش كاينه promotion رانا نقول لكم، واش كاينه promotion رانا نقول لكم. الحق مشكورين سلعه وسمه، ربي يحفظك الجوهرة، ربي يحفظك. اكرام السلام عليكم، السلام مرحبا بك. كوكو الله يبارك فيك. بالك اليوم نعاود لكم مسابقة في الاواني المنزلية، ندير لكم live ثاني نعطي لكم les promotions اللي راهي دخلت باذن الله. المهم عندنا هذا الموديل ثاني تاع الحجرة، الحجرة تاعو جاية rond، هذا موديل ثاني باهي، الريش تاعو doublé. عندك فيه ال noir هاوليك، وعندك فيه ال beige، ال beige foncé ما شاء الله، وعندك ال rose تاعو ثاني باهي ما شاء الله، وعندك ال blanc تاعو. كامل موديلات ما شاء الله، كامل موديلات ما شاء الله. هذا مخوتي 65,000، ال babouche هذا 65,000. مازالت لاديداس دوكا نعتوها لكم، لاديداس مازالت دوكا نعتوها لكم. خلي لي هذا la semelle عليه هو الاخر صح. عيط للعصام، عيط للعصام يفتح لي chouan تاع لاديداس. هذا الموديل ثاني دار حاله، هذا الموديل ثاني دار حاله. ها هذا ثاني الريش تاعو doublé، فيه بيارات ما شاء الله. la semelle تاعو ثاني هابطة، وعندنا la semelle عالي. عندك فيه ال blanc، عندك فيه ال beige foncé، عندك فيه ال vert تاعو ثاني ما شاء الله، وعندك ال noir تاعو. هاولي 4 les couleurs، ال prix 65,000. الاختلاف في الموديلات، ال prix كامل prix واحد 65,000 على بعضها. اعطونا رايكم في التعليقات على قداش تحبوا نديروا لكم ال live في الاونيه المنزلية، ونحاولوا كيفاش نديروا لكم مسابقة باذن الله. الحمد لله ربي يرزقكم ويعاونكم، امين واياكم، ربي يحفظك. اكرام الله يبارك ما شاء الله، ربي يبارك فيك خويا، مرحبا بكم. صحة. هذا من les modèles، بسم الله، 1 ربي 2 3 4، 5، هذا 65,000. نزيدوكم هذا الموديل، هذا الموديل ثاني دار حاله ما شاء الله تاع البابيون. هاوليك هذا الموديل دار حاله تاع البابيون، فيه بابيون وفيه motif دبدوب. هاوليك باهي ما شاء الله. هذا ثاني 65,000، عندك فيه 4 les couleurs. هذا موديل ثاني ما شاء الله، عندك فيه ال blanc وفيه ال noir. وعندك عصام وجد لي هذوك لاديداس، عندك فيه ال rose هاوليك، وعندك ثاني الباج تاعو ما شاء الله. هذا motif ثاني درنا له 65,000. صح، نروح لكم لل Louis Vuitton، نروح لكم لل Louis Vuitton ثاني ما شاء الله. عندك ال Louis Vuitton هذا ثاني باهي، الريش تاعو doublé، الريش تاعو جاي هذا brillanté، هذا الريش تاعو جاي brillanté ما شاء الله. عندك فيه 4 les couleurs، عندك noir وعندك في ال beige وال rose هوليك، وعندنا فيه ال gris. صح. وجدنا تاع الدبدوب، كاين واحد الموديل تاع دبدوب فيه واحد بابون صغير، لا لا بابوش، ما اسمح ليش. هذا تاع حريم السلطان، صح، هذا حريم السلطان، صح. هذا تاع خليك من، لا لا، كاين واحد الموديل فيه دبدوب صغير. ايمان جنتي défaut على 8، نديرو على 8 باذن الله. الحمد لله ما شاء الله، ربي يبارك فيك. حسينة الله يبارك فيك، مرحبا بكم. وقيل هذاك هو. هذاك هو. اعطيني ال noir تاعو. شوفوا نزيدوكم موديل باهي، نزيدوكم موديل باهي ما شاء الله، نزيدوكم موديل ما شاء الله. هايك هذا موديل ثاني دار حاله، في ببون صغير، في ببون صغير motif تاعو. عندك فيه ثاني فيه 4 les couleurs، عندك ال beige la semelle تاعو fraîche كخاوتي، la semelle تاعو باهيه. عندك فيه الباج، عندك فيه ال rose هاوليك، عندك ال noir هاوليك bien sûr، وعندك ال vert. صافي 4 les couleurs، les pointures من 37 ل 41، ال prix 65,000. هاد من الموديل كامل اللي شفتوهم راهم 65,000. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. هذا من الموديل كامل 65,000. تفضل تفضل الرئيس. شوفوا نزيدوكم هذا حريم السلطان في la semelle العالية. عندنا بزاف les modèles la semelle العالية، وعندنا la semelle الهابطه، وكل واحد كيفاش يحب يخير. هكذا كنت يا ربي نكسي ولادي هذا الشتاء، كسيتهم وكسيت معاهم بفضل الله. ربي يفتح عليك ان شاء الله من كل خير، ربي يفتح عليك من كل خير ان شاء الله. عفاف الله يبارك ما شاء الله، ربي يبارك فيك. المهم خوتي نوضحوكم على la semelle برك، راه كاين موتيفات في la semelle الهابطه، وعندنا موديلات في la semelle العالية، وكل واحد واش يحب يخير. المهم ال prix تاعهم 65,000، ال promotion راهي مازال متواصلة، مازال متواصلة. هذه السلعة راح تكون غدا باذن الله راح تكون متوفرة. عندنا موديل ثاني هاو ال doublé ما شاء الله، عندنا les modèles، عندنا les pointures متوفرين، les couleurs كامل متوفرين باذن الله. هذه quantité راح تكون غدوه السبت، ال promotion راهي متواصلة. رانا نقول لكم راه واش كاين، رانا نقول لكم واش كاين، رانا نقول لكم باذن الله. انتم ادعونا بالتوفيق وبارطاجيونا live، هذا واش نحتاجو منكم، دعاوي الخير لازم. كاين هذا من les modèles تاع لاديداس، رانا جبنا لكم كرتون منهم cacheté، عندنا فيه noir، عندنا فيه ال blanc، عندنا الخيط وعندنا scratch، عندنا الخيط وعندنا scratch. هذا les modèles خوتي باهيين ما شاء الله، من 37 ل 42، من 37 ل 42، من 37 ل 42. عندنا ال blanc، عندنا noir، les motifs عندنا ما شاء الله، عندنا تقريبا 41 موديل في لاديداس تاع la femme، عندنا تقريبا 41 موديل في لاديداس تاع la femme. هذه لاديداس تلبس من 37 ل 42، ال prix تاعهم 100,000. انعم ايه 100,000 ما شاء الله. هاي لي موديلات ربي يبارك. شوفوا هذا ثاني ربي يبارك، ال fashion، شوفوا ال fashion شحال باهي، هذا موديلات ما شاء الله، موديلات ما شاء الله. ال prix تاعهم 100,000 خوتي، 100,000. عندنا noir، عندنا ال blanc، عندنا اللي يجيب الخيط لهنا، وعندنا اللي تجيب scratch، سواء تاع بنات صغار عندنا من 21 ل 29، وعندنا من 30 ل 35. هذه تاع بنات. بنات صغار وولاد صغار، mix ولاد بنات ب 100,000. وعندنا تاع la femme موديلات، قلنا لكم تقريبا 40 موديل في البنات صغار و40 موديل في la femme 37 42. ال prix كامل 100,000 خوتي، ال prix كامل على بعضه 100,000. عندك شوفوا نعطوكم لمحه في اديداس برك، راه كاين موديلات محسن، يعني كاين موديلات خير منها. حنا نعطو لكم اللي راهي واجدة دركا واللي راهي تتخدم من بعد ان شاء الله في الليل نعاودو لكم live. L'essentiel عندنا ال blanc، عندنا noir، فيهم deux couleurs، ال blanc و noir. Les modèles، les motifs كاين ما شاء الله. ال prix كامل على بعضها 100,000. زيد عندك هذه الماكوين ثاني باهيه ما شاء الله. شوفوا بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. عند بازار الاميرات تلقوه ب 100,000 باذن الله، 100,000 مازال 100,000. المهم راه كاين كرتون اخوتي، لاديداس راهي بقوة ما شاء الله. هذه كامل لاديداس رانا نوجد لكم فيها، راح تكون غدا باذن الله ب 100,000. شوفوا هذا الموديل شحال باهي ثاني ما شاء الله. عندنا ال blanc، عندنا noir، وعندنا تاع scratch. هذه تجي 3 D لهنا، هاي ليك noir تاعها باهيه. 37 42 خوتي، 37 42. قلنا لكم كاين تقريبا 41 موديل. صباح ما شاء الله، ربي يبارك فيك. المهم راه كاينه السلعة خوتي، راه كاينه السلعة ما شاء الله، راه كاينه السلعة ما شاء الله، راه كاينه السلعة ما شاء الله. نوضحوا لكم ثاني واحد الكرتون. شتو les modèles هذا نتاع 3 ب 100,000. Les modèles هذا من les promotions تاع وحده، عندك وحده ب 40، زوج ب 70، ثلاثة ب 100,000. رانا جبنا لكم quantité راح نوجدوها لكم بعد ان شاء الله. هاي les quantités ما شاء الله، راه عندنا quantité راح نوجدوها لكم. هذه جبناها الصباح ما لهناش باش نديرو لكم live. المهم هذا quantité راه فيه البلاغ تاع 40,000، زوج ب 70,000، ثلاثة ب 100,000. بالخصوص تاع هذه تاع 35,000، هذه الكمية اللي قعدت، هذه الكمية اللي قعدت، هذه الكمية اللي قعدت هكذا. المهم البلاغ تاع 40,000 هذا les modèles كامل راح يتوفروا غدا باذن الله. Les couleurs كامل راح يتوفروا غدا باذن الله. Les pointures كامل يكونوا متوفرين، les couleurs بصفة عامة. انا يعني نوضح لكم في الامر واش راح يكون اليوم جديد باذن الله. اسمح لي دقيقة برك. هات لي الروبه هذيك نوروها لهم دركا في ال live. هات لي الروبه هذيك نوروها لهم باش نقضوا صافي. هات معليش، طلع البالا direct، هات لي البالا direct. لازم نوريكم واحد الروبه برك باهيه ما شاء الله. جوليا ما شاء الله، ربي يبارك فيك، ربي يحفظك. نور الله يبارك فيك. اية الرحمن الله يبارك فيك ومرحبا بكم. صافي من بعد نقول لكم على قداش نديرو لكم ال live، من بعد ان شاء الله نقول لكم على قداش نديرو لكم ال live باذن الله. يكون يا على 8 على 9، على الاغلب يكون على 9، خاطر عندنا شوية شغالات. من بعد راح نوفر لكم واحد البضاعة ان شاء الله ربي يوفقنا. هز معاها بلا نقدر لا صالح. هز. وعليكم السلام. شوفوا هذا من موديلات، هذا من زوج بالات. الله اكبر. شوفوا هذا قضينا صالح راهي اذى المغرب. افتح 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 افتح، فرش لهنا فرش. شوفوا هذا من هذه الروبه بالذات عندنا فيها les modèles، les motifs. هذه ما شاء الله ال tissu تاعهم ما شاء الله، راكم تجوا وتشوفوا. انا ما نهدرش، غدوه باذن الله تجوا تشوفوا ال tissu تاعهم. هذه ب les tailles كيما هذه راهي تقول XL. عندك فيها les motifs، les couleurs ما شاء الله. هذه غدوه ان شاء الله راح تكون 55,000 خوتي، 55,000. اللي قلتوا جبنا منها في العطلة رانا جبنا لكم منها ما شاء الله. عندك فيها les motifs، les modèles. ال prix 55,000، 55,000. افتح مليح، افتح مليح، افتح مليح. هاي لك البضاعة ما شاء الله. يا عصام يا عصام، les couleurs كامل باهيين خوتي، les couleurs كامل باهيين، les motifs كامل باهيين. دوك نحسبها ديور. هاي لك سهلة هاي. هذه مهم كاينه 55,000، هذه 55,000. عندنا هذه الباله هاي فيها les modèles بزاف، les motifs بزاف، les couleurs بزاف. نعطيكم لمحه برك باش تعرفوا باذن الله في اللي نعاودو لكم فيها live. عندنا هذا شواله فيها les modèles، وعندنا هذه الشواله ثاني فيها les modèles. راه كاين الروبه بقوة خالتي، الروبه راهي كاينه بقوة ما شاء الله هكذا. المهم زبانينا الكرام راهي اذى المغرب، الله اكبر. ديروا لنا j'aime partage. تحياتنا لكم، بعد نحط لكم ساعتين على قداش ندير لكم live. تحياتنا لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.